وقتلوا نساء، استحوا نسائهم وقتلوا رجالهم واطفالهم، وكان اللي طردوهم هربوا للجبال وديتوا لهم ديورهم. مستحيل تكون انت غواطي، مستحيل الناس الغواطي الا كان عندهم الاخلاق نتاعك هذه، مستحيل الا كان الناس الغواط يقبلوا على انفسهم انهم يضربوا اعراض الناس ويضربوا النساء المحصنات بنات الفاميله وحفيدات الرسول صلى الله عليه وسلم. يستحيل هذا. نحط يدي في النار يا زيتوت، انا نسميك يا وحد الكلب يا وحد الرخيص، نسميك يا وحد الطحان، نسميك اللي ماكش راجل، ونقول لك لو كان جيت راجل وكون جيت عندك عرض، ولو كان جيت راجل وتعرف معنى وقيمه العرض، كما قال البارح الاخ توفيق ديزاد لما قال لهم انا ما تفرضوش عليا نمس العرض نتاع السيده وباش طلعوني ولا تشكروني ولا تحبوني، هذه ما نديرهاش. قال لهم انا نعرف قيمه العرض وهذا حاجه ما نديرهاش، انا راجل عندي عرض ونعرف قيمه العرض، لانه انت لانك طحان وديوت، ولانك صارت لك فضائح في حياتك، ولانك عندك عقده من المراه الشريفه، فطبعا ما تقبلش ان سيده شريفه تطلع للسياسه وترفض حره، ترفض انها تكون امل الزواف، وترفض ان الشعب نتاعها يكون امل الزواف. انت يا واحد الخبيث، يا واحد الخائن، يا زيتوت الكلب، نقولها لك انايا، توصل المراه تسبك، وانا مش من عوايدي نسب الرجال، لكن نسبك لكن انت ديوت كبير، تجيب انت امير ديزاد سفيه فقير حراق استغليته واستغليت الغباء نتاعو والفقر نتاعو في ذاك الوقت، وكونتو قلت له روح اتاكي نعيمه صالحي، ودرك تلعبها على الناس وتقول لهم انا مانيش تابع للتوفيق. انت تابع للتوفيق يا كذاب، وانت تابع للدوله العميقه، وانت اللي على بالك مليح باللي انا هاجمتني الدوله العميقه لما نحاو توفيق، وقلت الان تهنينا من الدوله العميقه، تم طلقوا عليا الهجوم في سنه 2015. هذا امير ديزات اللي تجي تشبهه انت لانك حركي وولد حركي وزوافي، تشبه نتايا علي لابوينت بامير ديزات، تحشم انت عبد، انت بنادم انت، وردها عليا ان استطعت يا كلب يا طحان يا ديوت، يا اللي ما تحشمش، يا اللي سرقت اموال الشعب، يا اللي الان راك في الخارج انا مرا عليك وفحل عليك وراني نجابه في المصاعب في الصعاب لهنا في بلادي بيا بولادي، ماشي كما انت في لندن تدرج تما وتدي في الامتيازات وتبعتوا في الشعب الجزائري على راسه يخرج ضد الجيش. انت يا واحد الديوت، يا واحد الخبيث، يا واحد الحركي، يا واحد الزوافي، تهضر على سيادك، انت تهضر على القياده نتاع الجيش، انت حاب تشق الجيش. البارح نسمع فيك، انا اللي سمعتك البارح، نسمعك قاعد تقول يا الجنرالات يلي تحت القياده نتاع القايد صالح، صوفيفو يعني اخرجوا على الطاعه نتاع القايد صالح قبل ما تطفر فيكم، راهو يخدم بيكم. ما معنى هذا؟ اليس تحريضا على شق الجيش الشعبي الوطني؟ يا خاين يا منافق يا وحد الخاين يا سلاله الخونه، يلي رحتوا تجدرتونا في الولايات العربيه والولايات الشاويه ودخلتونا في نصنا وين سميتوا روحكم عرب وقاعدين تخونوا في الجزائر. يا خبيث يا زوافي يلي تمثل، تديرنا تمثيليه، انت تتكلح نعيمه صالحي، انا ما تقدرش تكلحني انا بابا. ذبح المستعمر بالموس كي خلصت له الذخيره، حكم العسكر يجي وراه بالواحد ويذبح حتى نلقاو جط والدم يساح. يا واحد الخاين، روح سقسي على الطاهر الغليمي في سيدي معروف، روح سقسي على خوالي، انا كي نقول لك خوالي مجاهدين وقاده تاع الصح، الناس اللي حبوا جماعه الصومام حبوا يصفيوهم بعد مؤتمر الصومام، بصح ما قدروا لهمش. صح قتلوا فرنسا، قتلت خوالي وعندي شهداء. انا يا مراه حره عليك، انا مراه حره عليك، ونتحداك الا كان انا يحكموا عليا ملف اخلاقي ولا ملف مالي وفساد. نتحدى. راني خدمت في المؤسسات الجزائريه، راني خدمت في الغوكوفغمون تاع لاكناس. تعرف واش معناتها الغوكوفغمون تاع لاكناس؟ راهي اموال طائله، الى واحد عنده عليا قد هاك ابدا. خدمت مع لي كونترولور هذوما اللي راهم دايرين دي سيتي يسموهم، شربت لهم المرار كي حكمت انايا المهمه هذه، نمشي لهم من ولايه لولايه، نجبد لهم الحسابات تاعهم مين ما يكونوا، ودرت فيهم فرعاسه. انا يا خاطر فحله عليك، انني في الجزائر، انا فاكونس ما نروحش للخارج. يا سي زفت يا زيتوط يا الخامج يا اللي اسم على مسمى، تحكي عليا انايا تقول عليا سفيهه.
ما فيش اسفه منك ولا اكثر خيانه منك يا راعي، يا اللي ما تربيتوش وتبقى ما تربيتوش وتنسب في روحك. الناس الغواط، ناس الغواط شرفاء يا ابن عمي. ناس الغواط انا مشيت عندهم ورحت عندهم، ناس كرم موجود، وناس اخلاق عاليه وعاليه بزاف عليك باش انت تنسب روحك وتنسب في خوالك ولادك وتقول خوالي ولادي وتستعمل في الاسلوب نتاعي. بصح انا مانيش كدابه كما انت، انا كي نقول عندي اصول عربيه حفيده رسول الله صلى الله عليه وسلم، كلام حقيقي. ودخل وشوف جوجل، ودخل شوف الغليمي شكون هو، ادخل جوجل تلقى باللي الزاويه تاع جدي راهي اكبر الزوايا في المغرب. روح شوف شجرة العائلة تاعي في أضرار، روح تشوف الشجرة تاعي انايا، لما نهضرش كلام في الريح كيفك وتقول انا خوالي خوال ولادي ونسابي. يا ناس الجلفة اتهلاو في ناعمة صالحي راهي جاية سافيها، اي جاية ناس فيها يوحد الراعي وحد الديوت، هي اللي ما تربيتش وماش راح تتربى وتبقى طول عمرك انت اللي تلحس. احنا حتى ولا كان رانا ندعمو في الجيش نتاعنا، الجيش نتاعنا اللي متكون من ولاد الشعب، مش كما انت حاب تدخل الجيش في بعضاه. فهمت؟ الا شي يتنالوا عندنا الحق، ولا كان دافعنا عليه عندنا الحق، ولا كان ساندنا عندنا الحق. لكن انت قول لي برك لما تخدم لسيدك ربراب، والتمثيليات اللي راك دير فيهم هذيك تاع اللي تقول انا راني ضد الماك او يكذب عليكم يا جماعه. هادو ما عندهم مهمه تاع واحد يلعب المعارضه واحد يلعب الموالاه، هما هكا دايرين. احكي لنا تراه دركا على المسيره اللي حين يديروها من اجل اطلاق سراح ربابكم اللي يمول فيكم. كي نتا كي نكاز كي الجماعه كامل ما تحشمش تحكي ديك النهار انت واش قلت على عباسي مدني. عاودوا جماعه روحوا شوفوا واش كان يحكي على علاقته مع عباسي مدني، ولد عباسي مدني تاع جماعه المغاربيه وقطر، يعني الجزيره اللي تضرب في الجزائر والمغاربيه اللي تضرب في الجزائر، ووليد عباسي مدني صاحب قناه الجزائر. والنار تولد الرماد. انا ماناش نتهم في عباسي مدني، لكن الغالب النار تولد الرماد. والا ولد عباسي مدني كيفاش يسمح لنفسه انه تكون عنده قناه ويشرف عليها بتمويل قطري تضرب الجزائر واستقرار الجزائر؟ وتحبوا نربربوا لكم وسكتوا ما تهضروش. ما تهضروش تلفيزي غيدهم الحال، غيدكم الحال على روحكم. الحقيقه مره. الا كان داروا بكم الطريق وداروا بكم قناه واستعطفوا بها الناس على اساس انهم كانوا يدافعوا على المظلومين في التسعينات، انا نقول لكم حاجه، هذا ما يعنيش انكم انتوما تستغلوا المأساة نتاع المخطوفين والمأساة نتاع المعذبين والمأساة نتاع دقيقه. فهمتني؟ ما انا نقول لك يا وحد الديوت صالحي هذا راجل عليك وانا يا مرا عليك، واللي كيفي تاني خير عليك، وتتكشف تبدا يسقط القناع نتاعك. ونقول للجماعه اللي يتبع فيا ونقول للناس اللي رانا نوعيو فيهم، حنا امام الله رانا درنا الواجب نتاعنا ورانا نفطنوا فيكم ورانا نقول لكم الشيء اللي ما تعرفوش. وما خفيه اعظم من اجل امن البلاد ما قدرناش نقولوا كلش، بصح اعلموا مليح وسياتي يوم تترحموا علينا لمتنا وتقولوا باللي والله لا قال فلان وفلان وفلان وفلانه وتخلعنا في هاد الناس. فهمت؟ وما زلت تشوف مني وتسمع يا واحد الخائن، انا تقول عليا سفيهه يا واحد الخائن. انا المهم راني سفيهه سيدي، بصح مانيش خاينه كيفك ومانيش من سلاله خائنه كيفك. وانا راني مع الجيش نتاعي وانت ضد الجيش، وراك تحرش في الجنرالات على القايد صالح، والقايد صالح راجل عليك. افرض لو كان يكون واش فيه، بصح احسن منك 1000 مره، احسن مني كيفك، احسن من الناس اللي وراك، احسن من الخونه اللي مثلك. على الاقل هو رفض باش يخرج الدبابه للشام. يا خاين يا كلب يا اللي ما تسواش. مانيش عارفه كيفاش ندير لكم. مليح خليتيها مليح. نعم. او صبر عليا برك نعطيهم يعطيهم فرصه يبردوا قلوبهم. صغير هي بتاعت المشاهده كملتي هي فتي او باش نمد التوفيق دي زاد قال لي ندخل نهضر معاك.
راني نحوس عليه. وين هو؟ اصلا نعاود نعيط له. خليكم معايا برك يا جماعه. الان لا هواده والناس الجلفه راني نقول لكم شوفوا الطموحيه هذه وحسن النيه في الناس كامل. احسنوا الظن بالله، احسنوا الظن بالمؤسسه العسكريه، ما تحسنوش الظن بالناس اخرين. والبلاد راهي بلادكم والارض ارضكم وانتم اصحاب الاستثمار، لانه البنوك ما تمدلكمش ليكم، تمد لي زواف يجيو يستثمروا عندكم وداروكم خماسه عندهم وعدتوا خايفين تهضروا على رزقكم. طبعا تخافوا لكن الامر في يديكم، الجيش راهو معاكم، تسترجعوا كل شيء والاموال المنهوبه هذه كامل ترجع ليكم، وهذه المصانع والاستثمارات اللي داروها في بلادكم تؤمم وتعود الى الشعب. ولاد الجنوب خلاهم فقراء، وولاد العرب خلاهم فقراء، والشاويه اللي ما مشاوش معاهم يخليهم فقراء. سي تخو بزاف. والقبائل اللي يرفضوا التصرفات نتاعهم يخليهم فقراء، والتوارق اللي يرفضوا التصرف نتاعهم يخليهم فقراء ويخلوهم يدلوهم. ولا نتوما تقبلوا الدل، انا ما نقبلوش. انا عشت حره وعشت في عائله حره وعشت في عائله في رباني راجل صنديد. كي نقول لك صنديد يعاملنا كل معامله العسكريه حتى في البيت، حتى في البيت. ما نقبلش في يوم من الايام اني نلقى روحي اني انا مدلوله واني رخيصه على جال زوج دورو زياده ولا على جال مقعد ولا على جال منصب. ابدا ابدا. نعت لك النساء الجزائريات واش يديروا ولا ما قدرولكش يا زيتوت الرجال. انا نقول لك اقسم بالله غير نهدمك، اقسم بالله غير نهدمك. راك طحت في مولات الفول، راك طحت في مراه خرجت من صلب رجل ماشي من صلب الخونه اللي كيفك. سبحان الله. فيقوا شويه مع روحكم، فيقوا شويه مع روحكم. جبنا لكم فرصه لعندكم يا ناس الجلفه والدول المجاوره والولايات المجاوره. دوك ولات الناس تتصل بينا وتعتذر وتقول لنا حنايا ما كناش على بالنا وما سمعناش وما شفناش، ولو كان جينا على بالنا كل ما نخليوش الكارثه هذه توصل. اكو ما قستونيش انا وما قستوش اسامه وحيد وما قستوش نور الدين ختال. راكو قستوا فوسكم، قستوا فوسكم لما وقفتوا ضد او على الاقل ما وقفتوش مع. نعم. السلام عليكم الاخ توفيق. واش راك؟ واش عطينا ايوا؟ لاباس الحمد لله. ما قدرتش تدخل لايف. ما قدرتش، لا كونيكسيون ناقصه. تحب تهضر معاهم من الهاتف منا شويه والله ولا تخلي حتى تلقى لها الكونيكسيون؟